اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. اللهم صل على محمد في الأولين، وصل على محمد في الآخرين، وصل على محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا به مؤتسين، لسنته متبعين، على دربه سائرين، بما أوحي إليه مستمسكين. اللهم أحينا على سنته، وتوفنا على ملته، واحشرنا في زمرته، وأكرمنا بشفاعته، وأوردنا حوضه، وارزقنا من يده الشريفة شربة هنيئة مريئة لا نظمأ بعدها أبدا. اللهم اغفر لنا، اللهم ارحمنا، اللهم اهدنا، اللهم عافنا، اللهم عافنا، اللهم ارزقنا، اللهم اجبرنا، اللهم انصرنا، اللهم أدخلنا الجنة وأجرنا من النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما، ولا تجعلنا للخائنين خصيما، ولا للظالمين نصيرا، ولا للظالمين نصيرا. اللهم اجعلنا من جندك، فإن جندك هم الغالبون، واجعلنا من حزبك، فإن حزبك هم المفلحون، واجعلنا من أوليائك، فإن أولياءك لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. اللهم انصر الإسلام وأهله، واخذل الباطل وأهله، واخذل النفاق وأهله، واخذل الكفر وأهله. اللهم عليك بالكفرة الملحدين، والمنافقين المرجفين، واليهود الغاشمين. اللهم عليك بالأمريكان المتجبرين. اللهم اكسر شوكتهم، ودمر قوتهم، وأزل دولتهم، ونكس رايتهم. اللهم أهلك قادتهم، اللهم اقض على ساستهم،
اللهم إنهم قد طغوا وبغوا وعتوا عن أمرك وعثوا في الأرض فسادا، اللهم عليك بهم وبطاغية الشام، اللهم أحصهم عددا واقتلهم بددا ولا تبق منهم أحدا. اللهم كل إخواننا المستضعفين في بلاد الشام وفي كل مكان، اللهم داوِ جرحاهم، اللهم واسِ ثكلاهم، اللهم فك أسراهم، اللهم ارحم موتاهم، اللهم تقبل شهداءهم، اللهم مكن لهم في الأرض واجعلهم الوارثين. يا من يرث الأرض ومن عليها وإليه المرجع والمصير، اللهم مكن لعبادك الصالحين، اللهم احفظ مصر للإسلام، اللهم احفظ مصر للإسلام، اللهم اجعله بلدا سخاء رخاء آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين، اللهم اجعله بلدا مؤمنا مسلما موحدا إلى يوم الدين، اللهم لا تجعل الكلمة العليا أبدا فيه إلا للمسلمين، اللهم لك أسلمنا وبك آمنا وإليك حاكمنا وبك خاصمنا، فاغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا، أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت، يا ربنا قنا عذابك يوم تبعث عبادك. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.